السلام عليكم حبابي، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم آخر أخبار سعر اليورو في السكوار وسعر الدولار الأمريكي والجنيه الاسترليني والدولار الكندي، وراح نشوفوا اليوم سعر الأورو في السكوار وهل طلع ولا هبط مقارنة بالأسعار السابقة وتحديدا بآخر سعر. إذا كنت حاب تعرف سعر 100 و200 و500 وحتى 1000 بالأورو مقابل الدينار الجزائري في السكوار، ابقى معايا حتى للنهاية باش تعرف الأسعار بالتفصيل. وكالعادة ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو باش يوصلكم كل يوم جديد عن أسعار العملات في الجزائر. ويلا نبداو ونشوفوا سعر اليورو اليوم في السكوار. 100 أورو اليوم يشروها عليك في السكوار 2,730,000 حتى ل40، ويبيعوها لك 2,760,000. 100 دولار أمريكي يشروها عليك 2,360,000 ويبيعوها لك 2,400,000. 100 pound أو جنيه استرليني يشروها عليك 3,080,000 ويبيعوها لك 3,110,000. 100 دولار كندي يشروها عليك 1,650,000 حتى 1,660,000 ويبيعوها لك 1,690,000. الأسعار هذه تتغير بشكل يومي وتختلف من ولاية إلى ولاية ومن شخص إلى شخص ومن تاجر إلى تاجر، والأسعار هذه راهي تتفاوت، ولكن حاليا في هذه الأسابيع مؤخرا راهي تقريبا ثابتة. الأورو راه ثابت في سعر 2,760,000 سعر البيع، الدولار الأمريكي راه ثابت في 2,400,000، الجنيه الاسترليني أو ال pound راه ثابت في 3,110,000 حتى 3,120,000، والدولار الكندي راه ثابت في 1,690,000 حتى 1,700,000. هكذا كانت الأسعار اليوم في السكوار. نتوما إلا عندكم أي إضافة اكتبوها لنا في ال commentaire، وشكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.